السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم شيوات فاتحة الفارسية، وألف مرحبا وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم. الله يجازيكم بالخير وبارك الله فيكم على كل شيء. الله يعطيكم الخير. اليوم ان شاء الله كيف تتشوفوا غادي نشارك معكم بيتزا، وغنشارك معكم فطيبيطات صغار اللي تيجيو شي حاجة رائعة بزاف وغادي يعجبوكم ان شاء الله. ومرحبا بكم والف مرحبا بالناس اللي يلا طلعت عندهم القناة. نتمنىكم ديروا لنا abonner و like. الله يعطيكم الخير ويعطيكم الله ما تتمنوا في خاطركم ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. عندي زلافه ديال ال force وزلافه ديال الطحين بالنخاله ديالو، درت الخميره ومعلقة ديال السكر، معلقه ديال الزيت. هذا الزيت البنات مرقده فيه، درت فيه ورقة سيدنا موسى وفيه الثومه وفيه الزعتر وفيه واحد الحار صافي. تنديرو الملح على حساب الذوق. الطحين بالنخاله ديالو صافي تنجمعوه بالماء، تنجمع على هذه الطريقة كيف تشوفوا بالماء. كيف بغيتو ديروا بالنخاله، كيف ديروا الطحين هذاك spécial، ديروا زلافه هكا وزلافه force وزلافه سميده صافي. نجمع العجينة ديالتي على الطريقة كيف تشوفوا. تيجيو هاد البطيبيطات زوينين، البيتزا حتى هما تيجيو زوينين، تيجيو هشاشين البنات. درنا عجينه وحده صافي. جمعت على هاد الطريقة كيف تشوفوا. غادي نقسم النص، غنديرو هكا والنص هكا ان شاء الله، ونخليوها ترتاح واحد شوية حيت كيف تشوفوا راني ما دلكتهاش صافي. تنرشو اللاطه ديال البلاصة اللي غنخدمو فيها، نرشو عليها شوية سميده رقيقه ولا هذا. كيف تتشوفوا راني درتهم رقاقين بزاف، تنسرح معاك رقاقين بزاف. شديت اللاطه رشيت عليها شوية ديال السميده صافي. غنجيب واحد الفورشيط غندير لهم على الطريقة كيف تتشوفوا. غنجيب la sauce ديال المطيشه اللي فت مشاركة معكم، راني دايرة فيه ورقة سيدنا موسى والزعتر صافي. هادشي اللي درت في سميتو والملحه صافي. هادشي اللي دايرة في هاد la sauce صافي. سرحت بطيبيطات ديالنا على الطريقة كيف تتشوفوا. المهم على الشكل اللي بغيتو ديروا. انا درت نص مربع والنص درتو هكا نفس دائري صافي. غنخلي البطبوط ديالي تيرتاح ونرجع نكمل البيتزا. هذا الطون البنات كنت مصايباه من بيت اختي بيت جيهان، صايبته ما شاء الله جا رائع بزاف. تنتمنى ليها التوفيق ان شاء الله في القناة ديالها. صافي. جبت الفلفله راني ما مشحرها ما حتى شي حاجة، جبتها بحال هكا خضرة، ستفتها على الطريقة كيف تشوفوا. غادي ندخل اللاطه ديالتي طيب، ومن بعد غنرجعو نديرو عليها الفرماج. المخامر ديالنا مني يخمروا انا تنطيب فيهم بحال هكا على الطريقة، تنبقاو نقلبوا فيهم باش يتنفخوا لينا، ومن الداخل تيجيو خاويين، تيجيو زوينين البنات على الطريقة كيف تشوفوا صافي. يعني نحطوهم في المقله ونبقاو نقلبوهم. البيتزا ديالتنا هي طابت، جبت ليها غندير عليها الفرماج من فوق صافي، وغندير عليها واحد شوية ديال الزعتر وزيت البلدية. جبت كانت ما عنديش المايونيز، درت la crème ديال الطياب، زدت فيها الحامض والملحه صافي. دربتها واحد شوية داكشي اللي غادي نستعمل دابا. درت الجزر، درت مطيشه والخس نسيت ما درتوش تعمرت هذا تفكرتو صافي. داك الدجاج درت القامة ديال الشاورما اللي كنت يلاه كنت مصايبه معكم البنات بصراحة، وما بغيتش نعاودو عاوتاني. تنتمنىكم ان شاء الله تجربوه حيت تيجي البنت تيجي تيحمق صافي. تنشدو هاد البطيبات ديالنا تنعمروهم هكا مزيان، الانسان ندخلو هكا شوية الخضر للوليدات باش ياكلوا صافي. ودرت عمرتهم على هاد الشكل البنات. البطيبات تيجيو تيحمقوا، تنتمنىكم ان شاء الله تجربوهم حيت تيجيو لذاذين بزاف. ان شاء الله تجربوهم بالصحة والراحة ان شاء الله صافي. هذا هو الفيديو اللي كان عندنا اليوم، تنتمناه يعجبكم. ومرحبا بكم شيوات فاتحة الفارسية، والف مرحبا. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم على كلشي. الله يجازيكم بالخير وبارك الله فيكم على كلشي. وبسلام عليكم فيديو اخر ان شاء الله. وتنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتشوفوه. الله يجازيكم بالخير. وكل واحد احنا ما تنبغيو نشاركو معكم غير داكشي اللي تنوجدو، راه كل واحد عنده خيرو في دارو، وكل واحد ما شاء الله البنات راكم كلشي تبارك الله عليكم، وكلشي يوجدوا من القليل تيوجدوا الكثير، وبنادم هكا تيتنوع، كل مرة تيدير حويجه، وكل واحد تناخذ كل واحد من عنده فكرة. وهذا ما كان، هذه هي المشاركة اللي تنشاركوا معكم. والسلام عليكم، تنتمنى هذا الفيديو يعجبكم.